واحد خرج يريد أن يزور عمته، وكان في جيبه بعض المال، طلب منه أن يتصدق به على من يحتاج الصدقة. فهو العادة أن الطريق إلى دار عمته هذه مثلا، هذه الطريقة، فعن له أن يسلك طريقا غيرها ما فيها كثرة الإشارات وهذه الإشارات الحمراء. فسلك تلك الطرق وبدأ يدخل في أزقة، فإذا بزقاق من تلك الأزقة فيه أشغال، فتوقف. لما توقف التفت فإذا بحارس على تلك الأزقة، شيخ كبير في السن كذا، فدعاه، فجاء هذاك أقبل إليه فأخرج بعض المال، شيء قليل، وأعطاه. ذاك نظر إلى المال، ذاك لم يجئ سائلا، جاء مسؤولا، هو دعاه صاحب السيارة، هو دعاه. لما نظر إلى المال قال له جزاك الله خيرا، فأنا مقبل على عملية جراحية، أحتاج مالا ما عندي له. فالتفت إليه وأدخل يده في جيبه وأعطاه كل المال الذي كان طلب منه يصدق به، وانصرف. فعرف بعد ذلك سبب تغيير الطريق، وأن الرب سبحانه ساقه في هذه الطريق لأجل أن يوصل ذلك المال لذلك الإنسان. ألم يكفي ربنا سبحانه ذلك العبد يسخر له إنسان لا يعرفه ليغير طريقه المعتاد، ليبلغه ما ويضعه في يده وينصرف. ليس الله بكاف عبده. هذه صور الكيف، والله أشياء عجيبة، لكن أحيانا فقط تحتاج أن أشياء عجيبة.